الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لعبدك نبيذ الحسن اللهم اغفر لعبدك نبيذ الحسن اللهم اغفر لعبدك شمشير اللهم اغفر لعبدك نبيذ الحسن اللهم اغفر لأمتك أم عامر اللهم اغفر لأمتك أم ناصر اللهم اغفر لأمتك بنت منشا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين اللهم اغفر لهم وارفع درجتهم في المهديين واخلفهم في عقبهم في الغابرين واغفر لنا ولهم يا رب العالمين اللهم أنت ربهم وأنت خلقتهم وأنت هديتهم للإسلام وأنت قبضت أرواحهم وأنت أعلم بسرهم وعلانيتهم جئنا شفعاء فاغفر لهم وارحمهم اللهم جئناك شفعاء فاغفر لهم وارحمهم اللهم جئناك شفعاء فاغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنهم عبادك بنو عبادك بنو إمائك كانوا يشهدون أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إنهم في ذمتك وحبل جوارك فقهم من فتنة القبر وعذاب النار اللهم إنهم احتاجوا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابهم اللهم اغفر لهم اللهم اغفر لهم اللهم أدخلهم جنة الفردوس اللهم أجرهم من عذاب القبر ومن عذاب النار
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تذلنا بعدهم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.